الزلزال البنات، ويلي ويلي، شوفوا البنات، لا اله الا الله. البنات، جا البنات، جا الزلزال، جا الزلزال البنات. تحت، شوفوا الدنيا، شوفوا كلشي تقلب، كلشي تقلب، كلشي تقلب. شوفوا البنات، شوفوا كلشي رابح. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا مثلا السماء راه طاحت من الفوق، السماء راه رابت وجات على هذا ال pâtisserie هذا. راه واحد جوج ضحايا مضروبين، واحد مضروب في الراس، واحد مضروب في رجليه مهرس. هنا قدام مسجد المجاهدين، السيدة وراها اللي تضرب، السيد راه كنتسناو l'ambulance دروك تجي لهم. خويا الصغير، خويا الصغير محمد. Oh putain. كلشي خارج، كلشي خارج، كلشي ناس خارجين، كلشي خارج، كلشي خارج، كلشي خارج. ال réseau مشى. كنقول لك انا راه كلشي الناس، كلشي الناس خارجه، كلشي الناس خارجين للزنقه، كلشي. لا حول ولا قوة الا بالله، الله يلطف. الله يلطف بنا. الزلزال اليوم في مدينة أكادير، مشاهدينا الكرام، لا إله إلا الله. أنا حاليا في حي السلام، نتمنى السلامة للجميع يا رب، نتمنى السلامة للجميع، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف شوف الناس هنا في بوشريط خارجين. هبطت بوشريط، هذه هبطه ديال بوشريط. شارع الزرقطوني، المدينة الجديده. نعم. هي بمدينة سطات، يعني كتشوفوا معنا يعني بحي بام الساكنه، كلشي خارج مخلوع، يعني الرعب يعني عاشوا في هذا الاثناء وفي هذه اللحظة بمدينة سطات. surtout الناس ديال حي بام، درب عمر، درب الصابون والجميع ازقه مدينة سطات. ما عرفتش كنشوفوا الناس يعني عاشوا واحد الرعب وواحد الهلع ديال الهزة الارضية اللي عاشتها مدينة سطات الان. هذا حدث يعني لحد الساعة عشناه، يعني كنا كنشوفوا غير ال poteau يعني ديال الضوء، الضوء كيمشي وكيجي، وفي ديورنا كنسمعوا بحال التمزاق الارض كتمشي. اقسم برب الكعبة الى ربي دار خير اليوم، الحمد لله، الحمد لله.